2019 في محافظة المنوفية بتحصل جريمة غريبة جدا هزت محافظة المنوفية كلها، وكل اللي سمع أو عارف عن الجريمة دي ما كانش مصدق أبدا ولا متخيل إنها ممكن تحصل. جريمة فيها كل معاني الغدر والخيانة. إيه قصة الجريمة دي؟ وإيه أسبابها؟ وإزاي حد تفكيره ممكن يعدي تفكير الشياطين بالشكل ده؟ أهلا بيكم، أنا سمير يحيى، ولو دي أول مرة تشوفني فأنا بقدم محتوى عن الجرائم والقضايا الغريبة، فلو أنت مهتم بالمحتوى ده يا ريت تعمل لايك واشتراك في القناة عشان يوصلك كل الفيديوهات الجديدة. ويلا بينا نشوف بداية الحكاية. في محافظة المنوفية شاب اسمه عنتر كان بيشتغل صنايعي رخام. أبوه بيتوفى وهو عنده 17 سنة، وعنتر من الوقت ده يبقى مسؤول عن أمه وإخواته البنات اللي هم أختين، ويعمل كل اللي يقدر عليه عشان يخليهم مش محتاجين حاجة ويعيشهم كويس وما يحسسهمش ان موت ابوهم اثر على عيشتهم في اي حاجه. وبعد كده المصاريف والحمل بيزيد على عنتر، خصوصا انه عايز يجيب لهم جهازهم عشان يجوزهم. وهنا عنتر يقرر يسافر ليبيا عشان يقدر يسد على المصاريف الكتير دي. وفعلا بيسافر عنتر وبيقدر يجهز اخواته البنات وكمان بيجوزهم. وبعد ما يظبط اموره بيقرر انه ينزل مصر عشان يستقر ويتجوز. ويرجع عنتر فعلا ويدور على عروسه لحد ما يتجوز بنت اسمها سماح. عنتر من اول ما شاف سماح عجبته وحبها، وبعد ما اتجوزوا حبها في قلبه كان بيزيد كل يوم، وهي كمان حبته وكانوا عايشين حياه مستقره وطبيعيه جدا. وبعد كده ربنا رزقهم بثلاث اطفال، ولدين وبنت. واولاد عنتر بيكبروا ومصاريفهم بتزيد معاهم، وطبيعي ضغوط الحياه بتزيد على عنتر، وغصب عنه بدأ يهمل في سماح مراته لأنه بقى يشتغل فترات أطول عشان يفضل محافظ على نفس مستوى المعيشة اللي هو معيشهم فيها. وللأسف بدأ يهمل أكتر في العلاقة الزوجية، وخصوصا لما ابنهم الصغير تعب ومات، لأن عنتر اتأثر جدا بموت ابنه، وده أثر على نفسيته أكتر، وأثر أكتر على علاقته مع سماح مراته. ومع مرور الوقت سماح بدأت تحس بالوحدة والفراغ الكبير اللي عنتر سايبها فيه. غياب عنتر العاطفي والجسدي خلاها تدور على الاهتمام من حد تاني، وهنا بدأت كل حاجة تتغير. سماح للأسف بدأت تعمل علاقات غير شرعية مع رجالة تانيين لحد ما ظهر مسعد. مسعد كان صاحب عنتر وكان قريب جدا منه، وكان عنتر بيعتبره أخوه اللي ما جابتهوش أمه زي ما بيقولوا. مسعد كان شاب في الثلاثينات، وسماح كانت أكبر منه ب5 سنين، ومن كتر ما مسعد كان قريب من عنتر كانوا دايما مع بعض سواء في الورشة أو حتى عند عنتر في البيت. وعنتر كان بيثق جدا في مسعد، وكان بيحكي له كل حاجة عنه وعن بيته، لدرجة ان كان بيحكي له عن المشاكل اللي بينه وبين سماح بسبب اهماله ليها، وان ده غصب عنه بسبب الضغوط المادية اللي عليه. ودي كانت اكبر غلطة عنتر بيعملها، لانه وثق في الشخص الغلط وخرج اسرار بيته اللي ما ينفعش تتقال لاي حد مهما كان. مسعد كده بقى عارف ان سماح هتكون صيدة سهلة، وانها هيكون عندها استعداد كبير للخيانة، وبحكم انه كان بيتردد على شقة عنتر كتير فكان طبيعي انه يشوفها كتير ويكون عنده فرصة كبيرة انه يقرب منها. وفعلا مسعد بيحاول يقرب من سماح ويبين لها اعجابه بيها سواء بنظرة او بكلمة، وفي الحقيقة ان سماح اصلا ما صدقت، واول ما حست ان مسعد معجب بيها راحت مبينه له انها بتبادله نفس الاعجاب. ومع اول فرصه تجيلهم بيصارحوا بعض باعجابهم ده، وبياخدوا ارقام بعض ويبداوا يتكلموا لحد ما الامور تتطور ما بينهم لعلاقه غير شرعيه. وكانت سماح بتروح لمسعد البيت، وساعات هو بيروح لها شقتها. واللي كان مساعد مسعد انه يروح لها شقتها انه كده كده كان دايما بيروح لعنتر، فكان بالنسبه للجيران مش غريب عليهم انهم يشوفوا مسعد دايما طالع شقه عنتر على اعتبار انه رايح له هو. بس مع استمرار العلاقه دي ومروح مسعد الكتير لشقه عنتر الجيران بداوا يستغربوا، وسماح اخدت بالها ان الجيران بداوا ياخدوا بالهم، فكان لازم تفكر في خطة عشان يكون في سبب ان مسعد يطلع لها الشقة بشكل طبيعي. ومن هنا سماح فكرت في خطة ما تخطرش على بال حد. مسعد كان معروف عنه انه ليه في الروحانيات والشعوذة والكلام ده، فتبدأ سماح انها تتظاهر بالمرض وانها على طول عندها ألم في جسمها. وطبعا كالعادة عنتر بيحكي لمسعد، وهنا مسعد بيكمل باقي الخطة وبيقول لعنتر اللي عند مراته سماح ده مش مرض عضوي، وانه ممكن يكون بسبب مس، وانه هو ممكن يعالجها بالقرآن. ويوافق عنتر بسرعة وبيبلغ سماح بالفكرة، وسماح طبعا بترحب جدا بالفكرة على اساس انها عايزة اي حل للي بيحصل لها ده. وفعلا عنتر بياخد مسعد معاه عشان يعالج سماح مراته زي ما قال، ويدخل مسعد على سماح عشان يعالجها زي ما فاهم عنتر، بس بيطلب من عنتر ان هم لازم يكونوا لوحدهم وان محدش يدخل عليهم، وان دي من قواعد او طقوس العلاج.
وطبعا عنتر زي ما قلنا كان بيثق في مسعد جدا، فبينفذ اللي مسعد قال عليه وبيسيبهم لوحدهم. وبعد شويه بيخرج مسعد وسماح كان واضح جدا من ملامح وشها انها بقت احسن، ومسعد بيبلغ عنتر ان سماح فعلا ممسوسه وانه عالجها بس بشكل بسيط، وانها لسه هتحتاج جلسات علاج تانية. ومسعد من بعدها بقى بيروح لسماح الشقه بشكل مستمر بحجه انه بيعالجها بالقران، وطبعا ده بعلم عنتر، واحيانا كمان كان بيكون عنتر موجود معاهم، ولكن ده ما كانش بيمنعهم انهم يعملوا العلاقه المحرمه مع بعض عن طريق ان سماح كانت بتحط منوم لعنتر في الشاي، وبعد ما بينام بياخدوا راحتهم مع بعض. وفضلوا ماشيين على الخطة دي حوالي 4 شهور، لحد ما أم عنتر وبحكم إنها ساكنة جنبهم في الشارع أخدت بالها إن مسعد بيروح لهم الشقة كتير، فقالت لعنتر إن مسعد ما ينفعش يفضل داخل عليكم بالشكل ده، وإنه كده مش صح حتى لو كان صاحبك. وعنتر فعلا اقتنع بكلام أمه وقال للمسعد إنه كفاية كده جلسات وإن سماح بقت كويسة. وبكده سماح حست إنها مش هتعرف تاخد راحتها هي ومسعد، وإنهم مش هيعرفوا يتقابلوا براحتهم، فبدأت تفكر في خطة جديدة، بس المرة دي فكرت إنها تتخلص من عنتر للأبد. لكن سماح كانت بتفكر ازاي تخلص من عنتر من غير ما تسيب وراها اي دليل ومن غير ما حد يشك فيها، فبدأت تحط العنتر سم في الاكل بس بكميات قليلة كأنها بتقتله بالبطيء عشان ما يموتش مرة واحدة ومحدش يشك فيها. وعنتر بدأ يشتكي من آلام في معدته وخمول في جسمه وتعب شديد، ولما كان بيقول لها بقت تقول له انه ممكن يكون شوية برد او تعب من الشغل او مغص بسيط، وانه شويه وهيروح لوحده. وكانت دايما بتبعد عنه فكره انه يروح لدكتور، وكانت بتقول له انه ما يوهمش نفسه، لحد ما في يوم اخته كانت بتكلمه فقال لها انه تعبان وحكى لها على اللي بيحصل له، فاصرت انهم ياخدوه للدكتور وراحوا بيه على المستشفى. لكن وهم هناك الدكتور اتاخر شويه، فسماح اقنعته انهم يمشوا وان الدكتور شكله مش جاي، وفعلا بيمشوا من المستشفى في وسط استغراب عنتر وامه واخته. وبعدها سماح تفكر انها لازم تشوف حل في موضوع الدكتور ده عشان ما تتكشفش، فتخطط هي ومسعد انهم يخلوا واحد صاحب مسعد يعمل نفسه دكتور وتجيبه لعنتر البيت عشان يكشف عليه، ويقول لعنتر انه ما عندوش حاجه وانها شويه التهابات مش اكتر، وانه محتاج يشرب سوائل وحاجات من عند العطار، وانه مش محتاج اي ادويه. ولما ام عنتر بتعرف بتستغرب جدا وبتسالها على اسم الدكتور، فسماح تتهرب وتقول لها ان حد معرفه هو اللي جابه لها وانها ما تعرفش اسمه او مش فاكراه. وبعدها ب 15 يوم عنتر حس بالم شديد في معدته وللاسف مات. وطبعا اهل عنتر كانوا عارفين ان هو تعبان، فمحدش شك في اي حاجه، ويجي دكتور الصحه ويكتب ان الوفاه طبيعيه، وبكده تمشي الخطه زي ما سماح خططت بالظبط. لكن عشان مفيش جريمه كامله وبسبب غلطتها سماح، حصلت حاجه كشفت السر اللي سماح مخبياه. في يوم العزا بنتها الصغيره كانت ماسكه التليفون بتاع سماح وبتلعب بيه، فسماح جريت عليها بسرعه وخدت منها التليفون. وكان في الوقت ده موجود صديق مقرب لعنتر، لاحظ وخد باله ان سماح كان باين عليها التوتر والقلق، وكانت حريصة على انها تاخد التليفون بسرعة وكأن في حاجة مخبياها في التليفون. فراح اتكلم مع ام عنتر وقال لها على اللي شافه، وانه حاسس انه في حاجة غريبة ومش طبيعية، وانه سماح شكلها مخبية سر. وام عنتر كمان بتقوله انها فعلا حاسة ان سماح مخبية حاجة، وانها بقالها فترة حاسة انه في حاجة غلط بتحصل. وصاحب عنتر بيطلب من ام عنتر انها تحاول تجيب له التليفون بأي طريقة عشان يعرفوا سماح مخبية ايه. وفعلا ام عنتر بتقدر انها تاخد التليفون من سماح من غير ما تاخد بالها، وبتوديه لصاحب عنتر عشان لما يفتح التليفون يتفاجئ برسائل بينها وبين مسعد بتثبت ان في بينهم علاقة غير شرعية، ورسائل تانية فيها سماح بتقول لمسعد على الخطة الشيطانية اللي دبرتها لعنتر. فيروح بسرعة صاحب عنتر وام عنتر على اسم الشرطة عشان يعملوا بلاغ في سماح ويتهموها بقتل عنتر، ويوروا لرجال الشرطة الرسائل اللي شافوها على التليفون. وبسرعة يروح رجال الشرطة على بيت عنتر ويقبضوا على سماح ويوجهوا لها تهمة قتل عنتر، وبيطلع اذن من النيابة باستخراج جثة عنتر وتشريحها عشان يكتشفوا من تقرير الطب الشرعي ان عنتر مات بالسم، وانه كان بياخد جرعات سم على مدار 15 يوم كاملين. والحقيقة السؤال اللي عايز اسأله هنا هو مفيش اي لحظة ندم مرت عليكي وانت بتشوفي جوزك بيموت بالبطيء لمدة 15 يوم، ولا حتى فكرتي في عيالك؟ ربنا يرحم عنتر ويصبر اهله، وشكرا ليكم على المتابعة.